سلام سلام، اهلين حبيباتي، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى ميراتي لكم la vidéo تاع اليوم بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. كلش مبروك على الناس اللي راهي يعني كانت نجحت في شهادة البكالوريا، وربي يعوض وربي يخلف بالخير ان شاء الله. يعني على الناس اللي ما تفوقتش ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرزقهم في حاجة ما خير، وربي يعطيهم يعني فرصة احسن واحسن. هذه هي حبيباتي. اليوم جيتكم بواحد enfin هو ماهوش روتين يعني كامل، mais حبيت كنت درت المفور وحبيت نشاركه مع حباباتي. انا كنت درت اللحم مفور، قلت علاش لا لا، قلت علاش لا لا، يعني ما نشاركوش معكم. شوفوا البنات لهنا انا كنت درت يعني الخلطة راهي بكل رايحة نديرها في ال hachoir، la sauce هذيك بكل رايحة نديرها في ال hachoir. التتبيله راني بديت فيها اللي هي كنت حطيت ملح، فلفل كحل، شوية كمون، الثوم، كيما حنا نقولها راهو باباها ثوم كيما راكم قاعدين تشوفوا. شوفوا يعني اللي ما يحبش يعني اللي ما يحبش التوابل بزاف، ملح وفلفل كحل يكفي. انا مالفه نديرهم ملح وفلفل كحل وتجي بنينه تهبل يا البنات. يعني à part اللي يعود يحب التوابل هاو يخدم بهم. انا قلت لكم مانيش مالفه ندير يعني هذه الطريقة، راني اول مرة يعني كنت جربتها، c'est pour ça حبيت يعني نجربها معكم. وكاينين اللي راهم دوك يشوفوا les ingrédients ويعرفوهم. هذه الوصفة كانت مدتها ام وليد، يعني كنت هزيتها على ام وليد عليها درتها. هذه هي يعني اول مرة نجرب هاد يعني التتبيله. شوفوا انا واش مالفه ندير فيه، مالفه ندير فيه ملح، فلفل كحل، ومالفه ندير الثوم، ومالفه ندير الرند مع الموطارد وشوية خل. انا هذا واش راني مالفه ندير. المرة هذه كما يقولوها ضربت باباها بكرع كلب، اني عقابها. هذه هي حبيباتي، هذا هو الخل اللي حطيته. شوفوا انا هنا parce que كانت عندي كمية شوية كبيرة، كل وحده تكيل على حسب الكمية اللي عندها. اللي عندها يعني كمية كبيرة دير تزيد تضاعف، واللي عندها كمية قليله هي عينها ميزانها. يعني انا ما عنديش كيل باين اللي راني نخدم به، عيني هي ميزاني. تما نعرف انايا ل la sauce تاعي واش حي يعني واش يطلب فيها. هذه هي. من جهة لهنا انايا راني كنت déjà قاعدة نغلي في الروز، parce que حبيت نديرو بالروز. هنايا déjà راني كان عندي روز فاير، شو حبيت برك نزيد نغليه باش دوك تشوفوني واش راني حندير به. لهنا البنات انا كنت حطيت الموطارد، وهنايا كنت حطيت مغرف مليحة تاع عسل، كنت حطيت مغرف مليحة تاع عسل. اللي ما يحب يستغنى عليها يستغنى عليها عادي جدا، يعني اللي يحب يستغنى يستغنى عليها. هذه هي حبيباتي. انا قلت لكم كنت حطيت يعني التوابل تاع التوابل تاع اللحم، يعني اللي يكونوا يتبعوا اللحم، وكنت حطيت الموطارد والخل ومغرف مليحة تاع عسل. دركا نزيد نحكم الثوم تاعي غير هكذا في la râpe نرابيه. انا هنايا الثوم يعني شو كانت عندي كمية مليحة parce que راهو باباه ثوم. لهنا حبيباتي بعد ما كنت الكمية تاعي تاع الثوم درتها يعني وخلصت. هنايا انايا كانت عندي حبه بصل، من البصل بكل كان عندي كبير، حكمت درت برك نصف تاعها. يعني الا عندك نتيا حبه صغيرة ديريها، لا عندك حبه كبيرة تقدري تكتفي غير بنص. هذه هي. وتحبي ما ديريش البصله ثاني تصلح، ما ديريش عادي. لهنا كنت حطيت الزيت، هذه هي حبيباتي. دركا نولي يعني نميكسيها. نخليكم حبيباتي مع la vidéo ونعاود نولي لكم. لهنا قلت لكم البنات parce que كانت عندي كمية شوية كبيرة، c'est pour ça اللي حبيت اني نحطها في هاد القصعه تاعي، enfin قصعه صغيرة ماهيش كبيرة بزاف تسمى، ونخدم على راحتي باش نخدم à l'aise. هذه هي. شوفوا البنات، لهنا بعد ما كنت يعني ميكسيتو في ال hachoir يولي ما يعني انا كان عجبني، يعني انا كانت عجبتني même كي يعود هكذا، يعني تقيسي البلايص بكل. لهنا انايا بعد ما كنت اللحم تاعي طبعا غسلته وقطرته ووليت نشلح فيه بالموس كما راكم قاعدين تشوفوا. انا نحب هكذا نشلحو باش يعني نقيس كلش، يعني يدخل للداخل، شغل يدخل لقلبه. هذه هي، شغل باش البنه تدخل له. هذه هي حبيباتي. شوفوا البنات، هنا راني قاعدة نخدم بيديا وما كان عليها نلقى هذوك les commentaires تاع اعو باعو، ما علاباليش واش هي. رانا بكل في الكوزينة نخدمو بيدينا، ما كمش نتوما قاعدين تلبسوا في les gants تخدموا بيهم وتبداو اني عفنا وما عفنا. يديا نضاف، اني قاعدة نخدم بيهم نضاف، مانيش رايحة ناكل انايا من يديا مسخين، راح نوكل ولادي ومولا بيتي بيديا. هذه شغل حاجة مفروغ منها، parce que كاينين هذوك اللي يجيو يتفيهموا ويتفلسفوا غير ما كان علاه. الا اختي نتيا شتي روحك مسخه، علاباليش انا تخمجي وما تغسليش، حبيبتي هذيك حاجة اخرى. حنايا الحمد لله عندنا الصابون نغسلو يدينا، حنا كل دقيقة نغسلو يدينا. هذه هي حبيبتي. شوفوا هنايا راني قاعدة يعني نتبل فيه مليح، راني نهز وقاعدة نسيي le maximum اني شغل ندخل فيه هذوك القعر، انا نقول لهم نقابي هذوك اللي كنت يعني درتهم، يعني باش كي يفور يكون يعني التوابل هذوك شغل يدخلوا للداخل. شافوا البنات، هاني منين يعني البلايص هذوك اللي كنت شلحتهم راني قاعدة نسيي le maximum اني شغل ندخل في قلبهم. لهنا بعد ما كنت انا خلصت الكمية تاعي وكملتها، لهنا راني قاعدة نحط فيهم. شافوا البنات، انا هنا ما درت لا في ال papier cuisson لا في papier aluminium لا papier film لا والو. انا كانوا عندي من العيد ما شريتهم ومازالوا عندي لهذوك تاع الفار، انا نقول لهم ما علاباليش كيفاش يسميوهم، les sachets هذوك. المهم اللي نحطوا فيهم الدجاج، نطيبوا فيهم الدجاج، نطيبوا فيهم اللحم، يعني راهم spécial. انا لهنا بعد ما كنت يعني حطيتهم فارو وكملوا وخلص، هنايا وليت وجدت الطابله تاعي. كان هذا هو عشانا تاع نهار اليوم حبيباتي. وشوا البنات، لهنا دوك راكم تلقاو يعني ما كانش فيه la sauce. انا la sauce هذيك حكمت واش درت فيها، هذاك الروز اللي كنت غليته حكمت هذيك la sauce تاع المفور، حكمتها حبيباتي وجمرت بيها الروز لولادي باش يتعشاو به. طبعا وليدات الصغار ما مش حيقدروا ياكلوا كيما هكذا، قلت اي اللي نزيد نوض نطيب حاجة اخرى للولاد نبروفيتي ب la sauce هذه ندير لهم بها الروز. وجا بنين يا البنات، عسل عسل عسل. حنايا طبعا كنا تعشينا بالمفور، كنت خبزت كسره سخونة البنات. دوكا ما بقى لي حبيباتي غير نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في ساعة خير ان شاء الله. ربي يهنيني ويهنيكم، ربي يرزقني ويرزقكم، ربي يبعد علينا البلا، ربي يصدو علينا ان شاء الله يا ربي. هذه هي حبيباتي، وكان هذا هو التقديم تاع نهار اليوم. زعما كنت مدايرة البنات شغل سهره رومانسية ايا، وحبيت زعما نرقد الاولاد. انا قلت اني رقدتهم وخلصت، الباب صونا، الميسيو حط غير المفتاح في الباب، ايا والولاد ناضوا، وهنايا تخلطت في بعضها. هنا رانا مع الولاد دوكا حبيباتي. سلام، ما تبخليش ب j'aime وب commentaire مليح. bye bye.